دمشق جوبر. ما شاء الله، من جوبر، اهل جوبر اهل الكرم. يعني قبل ما بلش مقابله هذا لطفي. بالحلو، شكرا. صباح. شو السر انه بتزوروا الموقع هون؟ اول مرة. ما بدك طول عمركم تجوا لهون. والله عن جد بعد ما زرته هلا نيالو اللي بيظل لهون. عن جد نيالو. هي بلد الكرم والخير ما شاء الله حولك. ما شاء الله. أنا هلا من هون لبيتي في 75 كيلو. ما شاء الله، ونحن كمان جايين من نص البلد يعني. احسنتي، برافو. بس رب العالمين قديش منعم علينا السنة. والله نعمة لا تقدر. اهلا وسهلا. يعني هيك سبحان الله، وقت رب العالمين بيعطينا فرج عطانا شكر، لئن شكرتم لازيدنكم. احسنتي. الحمد لله رب العالمين. شكرا شكرا. مرحبا، السلام عليكم، يعطيكم العافية. فيني اقعد؟ تفضلي. كيفكم، شو الاخبار؟ حضرتكم من وين؟ من زاكية. بالكسوة من زمان؟ أول مرة بتجوا على بيت جن؟ ايه. هي أول مرة؟ أنا لا، بس هون عيالي أول مرة. كيف شفتيها؟ كثير حلوة، هيك منطقة حلوة والرواق، كمنظر سياحي كثير حلو. جايين معكم أكلاتكم؟ ايه أكيد. مرحبا. يسلمون. حضرتك كمان بالكسوة؟ ايه. أول مرة بتزوري المنطقة؟ لا، هاي ثاني مرة. ثاني مرة. معناتها جايين أيام العزوبية وشهر العسل، صح؟ أيوة، بس البنات ما إجوا، البنات بس ما إجوا معنا. الله يخليكم يا رب. كيف شفتي المنطقة؟ كثير حلوة، كثير هادية. ولا قبل ما كنتوا تجوا؟ المنطقة هاي ما كان حد يجي عليها. ليه؟ المنطقة كلها كان على دور النظام القديم، كانت محظورة هي علينا، ما نسترجع. كانت محظورة من جديد انفتحت. ما نحسن نطلع احنا يعني، المواطنين ما تيجي على هيك مناطق. حواجز وهيك ممنوع، مو ممنوع يعني ما حدا يسترجي. خوف. هلا كيف حاسين بعد ما بتروح؟ الحمد لله فضل الله، الحمد لله. ما شاء الله. ايه الحمد لله، الحمد لله الله فرج علينا. وليك يا الله الخيرات، هاي الخيرات ما شاء الله. ايه والله انا بدي اسالكم اذا زايرينا من قبل كيف كان الشلال؟ هلا كل حسب الخير، حسب المطر. هلا السنة الماضية ما كان في. ما كان في شلال؟ لا. السنة الماضية ما في شلال. لا، ما كان مطر السنة الماضية. في سنين أكثر من هيك تيجي كمان إذا كان في مطر مالية. حسب المطر، الحمد لله السنة مطرت خير. الله فضل علينا بكل شيء. الحمد لله. الحمد لله فرجت على العباد. الحمد لله الحمد لله. هلا عم قلن عم نشوف من كل المحافظات السورية كأنه متواجدين، الحمد لله. شو اسمه؟ بتشوفونا؟ وين؟ هلا لسه بنشوفكم. انه كيف بتعرف انه انا تابعتك على الانستا. تشرفنا فيك يا قلبي من ذوقكم، عشان هيك خليتيني اعمل معك مقابله لانه طلبتي. لا حتى لو يعني جوبر. من جوبر. والنعم. كنا عم نحكي على فكرة على الموضوع هلا انه شافوك البنات بجوبر. عن جد؟ شفت الفيديو اللي طلعتي فيه هنيك.